سي بسام. يا خويا وين ماشيين احنا اليوم؟ مريقل صاحبي مريقل. جو احلى جو. اليوم هبلة مريقل في فورما. هبلة صاحبي. امورك واضحة؟ هبلة انفيتاسيون مهبولة وريزولتا موجود ان شاء الله. نشوفوها من بعد. بارفي هيا اطلع. السلام عليكم. برهوم. وينك برهوم؟ وين ماشي خويا؟ طلع للقرع. وين طالع؟ لاباس عليك صاحبي؟ صيد كاسح راهو هذا ردوا بالكم منه راهو. يا ودي هذا راه اسمعني استناو 5 سنين اخرى. يا خويا. علاش توا قول لهم؟ علاش 5 جمعة أخرى؟ جمعة أخرى علاش؟ يلا برهوم. وين الرجال هاي؟ خلصت الجربي. فاش تعملوا يا اخي؟ شنو هكا يا اخي ذا المصيد نتاعكم هكا معناها نحن. تحكي على الريكوليس. هذا يا خويا الباك ستيج. ما تشوفوش راهو الفيديوهات راهو حوت وكل الباك ستيج يصير بالضبط. ايه Monkey.
نشوفوا ابراهيم يستعمل اون سانتور لارغابل، معناها ثبتت الرصاص نتاعو مربوطه بالبويه الفوق باش كان تخسر هو طالع يحل هاك السانتور وهكاك يطلع الفلاش بيسكو الكومبينيزون تخليك ديما تفلوتي. التكنيك هذايا تزيد برشا سيكوريتي وسورتو مع الغرق. يا ابراهيم، ابراهيم بيشي فما بيشي، شفت بيشي. معليش 1080 ما تحط 60 ايماج بار سكوند ولا 30. تحطش برشا سلوموشن فيديو صافي. خاطر هذيك قوتها الايماج بار سكوند حكايه سلو موشن، مش حكايه كاليتي بيكسل. البيكسل هذيك اسكو 1080 صح. 4K البيكسل داكور. يقعد فيديو، اما انت باش تخدم سلو موشن تزيدها في الاف بي اس هذيك. معناتها انا باش نخدم سلو موشن نجم نطيح باغ اكزومبل 30 اف بي اس تو. تخلطش داكور. بعد انت البرينس بتاع 30 اف بي اس باش تعمل تير pour avoir plus d'images par seconde واضح. هي بعد ما انا طلعت من 60 30 اف بي اس ديجا تربح بها شوي. حتى 1080 عادي فول اتش دي طلع لها في الاف بي اس ماكس. شوفي زعما فيديو الاولى راني انا نتاعي هذيك 1080 الاولى بالكل. اي تنجح 1080 شوف راهو مونتاج وليكسون كولور وبرشا خرب. حتى في الاكسبورت فيديو تجي تكسبورتي من اللوجيسيال كيفاش تكسبورتي صح؟ شنو ما نكسبورتيش اللوجيسيال، انا نبراشي بالكابل. ليه ما تكمل مونتاج فيديو؟ تخدم لوجيسيال ساعات نخدم لوجيسيال بعد اسمه موفافي، ومن بعد نكسبورتي صحيح نكسبورتي من اللوجيسيال نكسبورتيها 4K. تكسبورتي 4K 4K اقوى من اللي مصور. فهمت؟ فول اتش دي صحيح. طيب انا جيسي ديكسبورتي اقوى من اللي نصوروا باش نربح اكثر. وحتى كي نابلوديها في اليوتيوب نابلوديها على اساس 4K وهي ماهيش 4K. قريت هذايا خويا في دي فوروم قال لك صائد انك تو امورتي. خاطر هو شنو يوتيوب ماك تعرفوا يطيح اي انكوداج يطيح. يسوفي انك تنكودي تهز من بلاصه لبلاصه باش يطيح. قال لك لو فيت انك ديما بالكاتكا تحاول تيليميني هاك الطيحه نتاع يوتيوب فهمتها ولا تنقص فيها ان توكا. حتى نجربوا 1080 كان هذا من بعد. نستنى بال 1080 وطلع في الاف بي اس. حتى نعملوا كيكه تشدنا اكثر من الموت تشدنا حتى 4 سوايع. بن صالح هذوكم ما نعرفش باش يصور احمد مين يصلح بسبب الجو بروسيس. جو بروسيس وقداش يحط انا قاعد نصلح برشا داكور. في شيء ولا شيء في شيء وصل ديما بيرتاد المستخدم التصوير. كيما اللي بتاعي انا كيما سورتو مع الغرق لما تغرق لما تختار اكثر. ولا كوريكسيون لما نحسها ساعات تظلم شويه الكوريكسيون تظلم بس كيفاه مش تخميق. ايوه بس البروغرام اللي يتحكم فيه هاي يعاون
باز وي وسورتو حسب اللي فما فيديوهات شو اسمه تاع علي وشو اسمه صاحبك وليد مشي يركب سيرات ديما في الاخبار فما فيديوهات في دي سيكونس في 33 وتيتانا اللون يتبدل جنة اللون يعني لون بالرسمي لون اخضر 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 يجيك يقولون كراس صحيح يعني حمار ولا بالضبط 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 ما يسمحوش التصوير علاش استعمل الفكر هذوش اللي تسمع بيه هاي يظل يبيعوا فيه مع الجو برو لا هذاك في البروفوندور نتاع الدرون والتيتانا لازم تحطه تحطهم في الصباح يتحط في الكيسون يظل مليان الجو برو الكيسون